سلام البنات، صبحتكم بالخير وهنا. ان شاء الله نلقاكم بخير على خير في هذه la vidéo مع ام شيشي. اليوم جات وما جيتش يديا فارغين، جبت لكم كالعادة الدواره. الدواره ما كاش منا اللي ما يحبش الدواره. الدواره درت لكم من اول مرحلة كيفاش نقوها وكيفاش نوجدوها حتى لاخر الطبق تاعنا. تشوفوا كيفاش درناها ودرتها على قانيها، ما شاء الله، حارة الله الله كيما يحب الخاطر. اروحوا معنا المقادير. bon، بسم الله على بركة الله. لهنا نبدا الدواره تاعي، راني درتها في الماء يغلي، درتها وخليتها واحد 10 دقائق ومن بعد وليت ليها. شوفوا كيفاش تنقات تمتم وتنقات bien كما يقولوا لها ديك السربيته تاعنا اللي نقولوا لها، ونقينا كامل، نقيناها مليح. وزدت نقيت المصارين هذو، نديرهم في الماء ونقوهم، ومن بعد كان نقطعوهم كامل، ندخلوا الموس ونقطعوهم يكونوا خلاص مقيين الداخل. شوفوا لهنايا كما يقول لك راني نبدا نقي غير بالعقل وكامل. هذه الدواره تاعي ولا البكبوكه كما يقولوا لها تاع الغنمي، طرية بالبزاف. شوفوا ما شاء الله، انا راني نجبد فيها وهي تتنحى بالخف، تنقات. شوفوا راهي بيضة ما شاء الله كالثلج. درت لها مغيرفه تاع الخل باش تنحى لها ديك الريحة. انا finalement ولادي كامل هربوا من الكوزينه، ما يحبوهاش الدواره ريحتها. bon، الماكلة ياكلوها بصح الريحة ما يحبوهاش. كما قلت لكم، شوفوا راهي تنقى غير بالخف بالموس، غير هكذا تنقى، ما فيها حتى جهد، ما فيها والو، تتنقى مليح وتنغسل مليح. bon، جينا لهنا، هذه اللي يسموها طلاقة النساء. بكري النساء واش كانوا يديروا؟ العجايز بكري كي كانوا يروحوا العرايس يعطوا لهم هذه ينقوها. اللي عرفت تنقيها راهم يخلوها، واللي ما عرفش تنقيها راهم يطلقوها. لو كان الوقت اللي انا فيه كون راهم كامل النساء راهم مطلقين اللي ما يعرفوش ينقوها. finalement رانا مزية ما ديناش هذه العادة وكامل. كاين بزاف اللي ما يعرفوش ينقوها، ما فيها والو، وكاين بزاف النساء الكبارات وكامل ينقوها. انا حطيتها تحت العين، شوفوا كيف تنقى، parce que فيها بزاف شغل كما يقول لك les feuilles هكذا، كل ورقة هكذا تقلبي هكا وتنقي وتغسلي. انا درتها تحت العين ونقيتها بال bien. شوفوا كيف رجعت بيضة تشهي، ما فيها حتى حاجه، ونقيتها مليح مليح. جينا للريه تاعي، درتها في الماء سخون مليح باش تتنقى لي ما تزلقليش. قطعتها des morceaux طرف طرف كيما راكم تشوفوا لهنايا، قطعتها وزدت قطعت البكبوكه ولا الدواره تاعي، نقيتها. شوفوا شحال جات تشهي ما شاء الله. قلت لكم راني درت لها تاع مغرف تاع خل ولا زوج مغارف باش نحلها كامل ديك الريحة تولي هايلة. لهنا جينا للمقادير. المقادير تاعنا واش عندنا؟ عندنا الطوماطيش مرابيه زوج حبيبات، وعندي الثوم تاعي، عندي ال courgette واللفت، عندي الحميصه مشمخه وطايبه، وعندي الحشاوش، عندي les épices تاعنا، عندي طوماطيش، عندي les épices اللي هي الفلفل الكحل وشوية تاع كمون والعكري والملح bien sûr. شوفوا العكري هذا الحار، الدرسه هذه انا خدمتها في الدار، المرة الجاية نوري لكم كيفاش خدمتها، صنع منزلي 100%، هكذا نتجنبوا كامل الاضرار تاع برا. رانا نديرو في les épices تاعنا اللي قلت لكم عليهم لهنايا، ونديرو كلش ونخلطو bien sûr بلا ما نساو الزيت تاعنا. رانا نديروها، نخلطو كامل ونحطو هذيك الدواره تاعنا، نحطوها، نقطروها مليح ونحطوها ونخلطوها مليح، ونزيدو لها الحشاوش من الفوق، نخلطوها مليح مليح، ندخلو كامل هذوك les épices والحرور وهذوك ندخلوهم ونحطوها فوق النار. لهنايا كيما ال courgette والحميصه تاعي راهي طايبه، نخلوهم في الاخر ونديروهم parce que الحميصه راهي طايبه، ونخلوهم واحد 45 دقيقة ونديروا الخضرة تاعنا. لهنايا جينا les épices. les épices هادو من عند مدام كولا اللي نوجه لها الف تحيه. les épices تاعها تاع الصحراء تاع مراسة 100%. كيما انايا les épices هادو ما يخطونيش، هادو يخلصوا لي نعاود نجيب منهم، نشري غير عليها. ما شاء الله يعطيها الصحة. شوفوا هذا القرفة ما شاء الله فيه ريحة، الريحة ديري غير قرصة، même les épices تاعها ديروا قرصة تريح لكم الريحة تاعهم شابة. دوك نخلي لكم ال numéro téléphone تاعها. لهنايا جبنا الدواره تاعي، خليتها تتقلى مليح هكذا. كي تتقلى راني مرقتها ورميت عليها نديرها الحشاوش ودرت لها اللفت وال courgette لهنايا وخليتها تبخبخ غير شوية ونطفي عليها. هذه هي الدواره تاعنا، راهي طابت، راهي بالشان والطبع، ونخليها شوية بك ونطفو عليها. Voilà، هذه هي، هاي لك جينا الطبق تاعنا اللي كنا كملناه ما شاء الله. وشوفوا طبق هايل ومزيت، طانا ماشي الزيت هذيك، طانا الوجه تاعو. شوفوا تعرفوا باللي كي يعطيكم الوجه صافي راهي ناجحة. ال courgette تاعي راهي طايبه، الدواره راهي طايبه، زبدة ما شاء الله جات تشهي.